هيك حسابك كله 16. اذا بدك اعطيني 21 وبرجع لك 5. دقيقة، ايش؟ معلش sorry ما كنت مركز. ايش؟ حسابك كله مع بعض 16، اعطيني 21 برجع لك 5. تعطيني بس دقيقة لو سمحت. معلم، كابتن، معلم، يا زلمة مشان الله يا زلمة. نعم. ركز معي شوي، ابوس ايدك. هيني معك، احكي لي ايش؟ الحساب طلع 16. طيب اعطيه 16. ما معي 16، معي 20. اعطيه 20 وحيرجع لك، حيرجع لك 4، سهلة. هو حكى لي اعطيه ال 21 وهو حيرجع لي 5. دقيقة، ايش؟ ما كنت مركز، ايش؟ حكى لي، حكيت له حسابك 16، اعطيني 21 برجع لك يا زلمة انت اي صف يا زلمة؟ يا عم طول بالك شوي. اسمع، اعطيني ال 20 اللي معك، اعطيني اياها، اعطيني اياها. خذ هي 1 2 3 4، صح هيك؟ تمام. خذ اغراضك واطلع برا. بتعرف شو مرات بحس؟ ايش صاحبي؟ انه مكانك مش في راسي.